زين، تقدر تعاشر غيرهم؟ مستحيل مستحيل. تشك بيا وانا الماي لو شرب شيرك. الله. تشك بيا وانا الماي لو شرب شيرك، اجتاف للعباس ما عنده غيرك. اي بالله. تنشدني هاي الناس ياهو العشقته. نعم. اتشتفت للعباس قلت لهم انت. الله. شايف سواد العين هي وجفنها؟ نعم. اجتاف للعباس التغلى منها. ساحة القلب ما بي بس انت تفتر بين الوتين وبين شريان الابهر. الله. الله يسلمك. زين، هذا الوجع والصدق اللي موجود بالدارمي، هذا اللي جاي تقوله المقابل يحس بيه؟ والله انا اقول للمقابل، طبعا اجاوبك بدارمي، اقول للمقابل، اقول له لو مرة حط هموم قلبه بشليلك، لو مرة حط هموم قلبي بشليلك شال الصبح ظليت واقفة على حيلك.